كالجهاز الحماية للسبلت. وفي مخطط الرافع خافض الذي سوف أشرحه لكم في الدرس القادم إن شاء الله، أحتاج لكارتان. الأول يعمل من 130 إلى 240 والثاني يعمل من 170 إلى 380. في الدرس الماضي قمنا بتغيير فولتية الاشتغال، حيث أصبح الكرت يعمل بالفولتية أكبر من 130 وأصغر من 240. والكل يعلم أن هذا الكرت يعمل في الفولتية التي هي أكبر من 170 وأصغر من 250. الآن أعزائي أريد أن أبدأ بتطوير هذا الكرت ليعمل بالفولتية التي هي أكبر من 170 وأصغر من 380. أعزائي لا أريد أن تصل إلى هذا الكرت فولتية 400 بسبب هذه الكونديسر، حيث إن أعلى فولتية يمكن أن يتحملها وتعتبر حرجة بالنسبة له 400 فولت. ومن أراد من هذا الكرت أن يتحمل فولتية أكبر من 400 فولت فليبدل هذه الكونديسر بكونديسر أخرى 600 فولت مثلا، وتوجد في الأسواق 630 فولت 1 مايكرو فاراد، وهي مناسبة جدا لكي يعمل بالفولتيات العالية. أعزائي، والخطوة الأولى أن أضع بين هذين السلكين مقاومة مقدارها 330 كيلو أوم لكي يكون وقت الانتظار أقل من دقيقتين، وربما يبقى في هذا الدرس وقت لكي نشرح أكثر عن وقت الانتظار لهذا الكرت. وخطوة أخرى أعزائي، انظروا إلى هذا الزنر دايود، سوف نفصل هذا الطرف فقط، الطرف المرتبط بسالب الكرت. وخطوة أخرى أعزائي، أعمل هذه الثقوب التي ترونها وإنها بعيدة عن بقية أجزاء الدائرة الكهربائية. أعزائي، بعد أن فصلنا هذا الجزء أقوم باستخراج سلك من هنا. أعزائي، مقاومة ثابتة مقدارها 10 كيلو أوم ومقاومة متغيرة مقدارها 10 كيلو أوم. أقوم بلحام المقاومة المتغيرة من أحد الأطراف السفلية بالمقاومة الثابتة وأثبتها هنا في هذه الثقوب، وأقوم بلحام مقاومة ثابتة مقدارها 330 كيلو أوم هنا على أطراف هذه الأسلاك. بعد استخراج هذا السلك وتثبيت المقاومتين أقوم بتوصيل هذا الطرف من السلك بالطرف العلوي للمقاومة المتغيرة، وأقوم بتوصيل هذا الطرف من المقاومة الثابتة إلى سالب الكرت، ويصبح الكرت لدينا جاهز للعمل من 170 فولت إلى 380 فولت. والآن بعدما قمنا بلحام من سالب الكرت إلى الطرف المقاومة الثابتة ومن السلك المستخرج إلى الطرف العلوي للمقاومة المتغيرة، سوف نبدأ بالفحص. المصابيح واضحة أمامكم، وكذلك قراءة الفولتية، واتفقنا أن يعمل من 170 إلى 380 فولت. ملاحظة مهمة أعزائي، إن وقت الانتظار ليس حقيقي، وفي نهاية الفيديو سوف نتكلم عن وقت الانتظار. 205 يعمل، 223 يعمل، 255 يعمل، 309 يعمل. 353 اشتغل لدي المصباح الأحمر وهو لا يعمل الآن. أقوم بإطفاء المصباح بواسطة هذه المقاومة. هي أعلى فولتية لدي في الفارياك، لذلك سأتوقف عند الفحص إلى هذه الفولتية واطمئنوا إنه يعمل عند 380، وهو الآن يعمل من 170 فولت إلى 317 فولت، ويمكن رفع ال 317 فولت إلى 380 فولت بواسطة المقاومة المتغيرة. أعزائي، الآن لنتكلم عن وقت الانتظار.
وضعت مقاومة مقدارها 330 كيلو أوم. وقت الانتظار في الكرت الأول في الدرس الماضي 1.5 دقيقة تقريبا. والآن بعد هذا التحوير اختلف لدي وقت الانتظار وأصبح 2.5 دقيقة تقريبا. أعزائي، هناك طريقة أخرى أن لا أضع هذه المقاومة، سوف ألغيها. وهذه الكونديتر قيمتها 22 مايكرو فاراد، سوف ألغيها أيضا وأضع بدلها كونديتر مقدارها 10 مايكرو فاراد. أعزائي، هذه كونديتر 10 مايكرو فاراد ممكن الحصول عليها من أي كرت عاطل. أعزائي، بعد أن استبدلت هذه الكونديتر، الخطوة الأخيرة استبدل هذه المقاومة، أرفعها وأضع بدلها مقاومة مقدارها 33 كيلو أوم. انظروا أعزائي لحظات ويكون التحويل والوقت في الفيديو حقيقي الآن. وإلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.